حتى كنا صغار كنا كنحلموا باش نوليو اطباء، والساعة كبرنا ولينا مرضى. المهم ما بعدناش على ال domaine. وتتمنيت نكبر باش ما نبقاش نفيق مع 7:30، وكبرت وليت نفيق مع 5. وتمشي دوزت على الطبيب قال لي ما عندك والو، ولكن عندك شوية نقص الاموال صافي. وتا عندي مشكل كبير في حياتي، وتا كنخرج انا والفلوس وكنرجع انا غير بوحدي. جوج كيخويو الجيوبه، شهر واحد وواحد حاضي واحد. وتا هي ساكنة في وجده وهو ساكن في اكادير، وكيقول لها حبنا ما يقدر يفرقو حتى واحد. وتا السيب حبك راه فرقه 1000 درهم ديال المركوب. وانت غتبقى حياتك كاملة وانت كتبني في دارك، وفي الاخر تجي نسيبتك تقول شحال زوينة دار بنتي. اين هذه؟ وانت واحد السؤال محيرني، علاش المراة ملي كيطلقها راجلها كتسرق ليه الحالة المدنية؟ وانت ولد الناس عند بنت بلادي هي يكون بدارو وطوموبيلتو ولحيته وطولته وفورمته واملاكه وبفلوسه وممتلكاته وبلا موخته. اش قلت يا حبيبي؟ وتا قال لك هذا واحد الفار بغى يخطب واحد الفارق. قالك ملي مشى عندهم للدار قالت لي امها، قالت لي الا بغيتي نزوجك بنتي خاصك تكتب ليها القادوس بسميتها. وقال لك هذا واحد الصلع طلعت لي الدنيا في راسو وجات زلق. وتا واحد جدي عنده الزهايمر ديتو البوسطه يتخلص، وفاش كنا راجعين دخل الكوميساريه وهو يقول لهم هذا راه تابعني. وتا قال لك هذا واحد الطلاب مشى عند واحد مول الفرار مسموم، هو يقول لي خويا، قال لي سيمانه هادي ما دقت الخبز. هو يقول لي مول الفرار المسموم، قال لي راه ما ذاقه هو هو ما تبدلش. قال لك هذا واحد السكران غادي في الطريق شاف واحد البنت وقال لها هو الخيبه، وهي تقول لي هو السكيري، قال لي انا سكران غير اليوم وانت خايبة ديما. وانت اش كتسنى من هاد القوم؟ وانت كيلقاو الكلب ناعس وكيضربوه بالحجر. هاد بغا يخليوك انت براحتك. وانت سبحان الله العظيم كاين شي ناس بحال الحليب الا حطيتيهم فوق البوطه عا كدور وجهك وكيفيضوا عليك. وقولوا لي وعلاش المغربي كتسولو كيسولك هو، كتقول لي ماشي شعب قادر تيقولك لاش بغيتي. وانت شتي اكثر حاجة فهمتها من هاد الحياة وهي خاصك الفلوس باش تولي فرد من العائلة اللي هي اصلا عائلتك. وانت شتي اختي نهار كتلبسي شي لبس محترم ومحتشم وكتجي صاحبتك تقول لك ما جاش معاك وتيماك على الخنقه وخشيتي راسك في اللبس هذا، عارفي هذيك اكبر شيطانه. اين هذه؟ وانت شي الحب عندنا في المغرب كيبدا بندمت اللي ما عرفتك شحال هادي، وكيسالي بندمت على النهار اللي عرفتك فيه. وانت شتي المغني باش كيقول وهي العريس هز عينك تشوف الزين، وانا ما كيقصدش العروسة. اما كاين شي حاجة سميتها حب بعد الزواج، كاين بعد الزواج هو الطلاق. وعلاش دابا سماو شهر العسل؟ اذا كاين 10 ديال العسل من وراه كاين حياة ديال القطران. انت شتي الحب الحقيقي هو تشوف 1000 غزاله ولكن ديما تبقى تعجبك المعيزه ديالك. عرفتي اخيب plan يقدر يوقع ليك هو تكون ضيف عند الناس ويتلف لهم البسطام ويبداو يقولوا هادشي ما عمرو وقع لينا. وعرفتي ملي كتمشي تخطب وكتلقى والديها كيقول لك بنتنا مازال صغيرة وباقا باغا تقرا، عرفتي الترجمة ديالها هي شناهي؟ هو سولنا عليك ولقيناك مزلوط. وانت شتي الا كنتي تزوجي براجل لاباس عليه باش تحسني وضعيتك خذي لك كريدي وخلصي على خاطرك. قالك عاتب زوجتك في البيت واشكرها امام العائلة وافتخر بها امام الناس وتزوج عليها بالسر. اين هذه؟ شي الغنى اللي ولا دابا، واحد الاغنية دابا كتقول الزط ما طفط، ويلي على الزط ما طفط، والتالي راه كفار قريش وما غناوش. حتى العصور القديمة وما غناتش، وحتى الاغريق، الرومان، الروم، ما عرفت شنو هما دوك الحضارات وما عمرهم غناو ديال الزطم ما طفر. oui، شنو هي الزطم ما طفر؟ هادي راه الجنون وما يفهموش شنو هي. واش من غناو وفرحانين الناس عجابهم هذا الزطم ما طفط. عرفتش انا الافكار هذيك كيفاش كطيح لبنان. يلا شرحوا لينا حنا هاد الزط ما طفط. يلا هاد الزط مط، انا راه جاينا بحال شي واحد تيصرفق في شي واحد ودوك الاصوات كيتسمعوا بحال هكا، ولا شي واحد لاح شي كسرونه في الدروج كتسمع بات شط رط مط. وحتى الناس اللي باغيين يشدوا الباك باش يضمنوا المستقبل، وحنا راه في المستقبل وما كاين ما يدار، غتهناو. والتشتي كاع اللي تصور مع شي عيشه قنديشه وحاطه في story كيفرع علينا راسنا بيا عمري تيلا لهم مولا الدار، تكون عاد الدار كاع ما تصور معاه. كيبقى فيا الدلاعي العواج، اما الفقوس فصالته معروفة من زمان. والتشتي النص في المغرب وفي بومزويد، والنص الاخر فيه فقر الدم واللي شاط فيه الجنون، والتاني راه فيا كله. وقال لك لا بغيتي تعرف اشنو في قاع البير ودير راسك سطل. وانت في واحد البلاد وبنادم كيجي شي cadeau كيمشي يسول عليه شحال داير، والله يخليها قاعدة. وانت مع العجز اللي فيا، وانت بغيت نوض نقلب على خدمة وانت خفت علقها. ودابا عاد تخيل معايا يخرج لك شي جن وانت حافظ غير الاغاني. دابا علاش الدولة ما ديرش قناة في اليوتيوب ونتابوناو فيها كاملين وتستعمل فلوس اليوتيوب في بلاصة ما نخلصوا الضرائب؟ ساهله. والتشني ولا هاد العام ولات كتضرب بالمضى، راه خاص يطبق عليها الفصل 507.